غادي تهنيلي من التجاعيد ووجهك غادي يرجع مرايه، وغادي تجي وغادي ترحميني على هاد الوصفه هادي. السيرو ديال القهوه اللي غادي يهنيك من التجاعيد وغادي يخلي الوجه ديالك بالنار كيشعل وكلشي يسولك على السر. هاد السيرو هذا ناجح مليون في المية. ما عليك غير انت اللي جالسه تنوضي من العكز وتجربيها ليا، واكيد غادي تنجح معاك مليون في المية. نتيجته مضمونه. راه البنات هاد السيرو هذا كيتباع في المحلات غالي، حنا نوجدوه غير في الدار بمكونات اللي بسيطه. المهم بلا ما نطول عليكم، تبعوا لي حتى لاخر الفيديو. اهلا البنات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو نتاع اليوم، فيديو جديد وصفه جديده. اليوم غنشارك معكم واحد الوصفه اللي غزاله يا البنات، غتهنيكم من التجاعيد. عرفتي كترد البشره، غزاله غزاله غزاله. واحد السيرو ديال القهوه اللي طوب البنات، مكوناته سهله وموجودين في اي دار. اللي عليكم هو تنوضوا تجربوها ليا. المهم قبل ما نبداو الوصفه ديالنا، اللي مازال ما اشترك في القناه يشترك ويفعل الجرس باش يتوصل بكل جديد، وما تنسونيش باللايكات ديالكم وتبارطاجيو الفيديو مع خوتكم وحبابكم باش تحوم الفائده. ودوزوا معايا الوصفه. بالنسبه للوصفه نتاع اليوم، شنو غادي نحتاجو فيها؟ كيف قلت لكم السيرو ديال القهوه البنات، ويعني المكون الاساسي في هذه الوصفه هذه وهو القهوه. هنايا غادي نقبض تقريبا ملعقه او 2 ملاعق كبار او صغار ديال القهوه. بالنسبه هنايا للقياس، ديروا القياس اللي بغيتو. انا كنعطيكم مكونات، نتوما ديروا القياس اللي بغيتو. راه السيروم رائع البنات، سمحوا لي لكم السيرو رائع رائع ديال القهوه، اللي معروف القهوه انها كتزول التجاعيد البنات، وكذلك تعطي واحد النضاره رائعه للبشره. اللي عليا انا كنجيب لكم مكونات وانتم ديروا، يعني دير لكم تنوضوا تحيدوا العكز وتجربوها ليا. وكيف قلت لكم انا كنعطيكم المكونات وانتم ديروا القياس اللي بغيتو. هنا كيف ما كتشوفوها القهوه ديالي، هنايا قبضت هذا القياس هذا. هنا شنو غادي نضيف؟ غادي نضيفوا زيت فيتامين او. هذا البنات كيف ما كتشوفوا فيتامين او. هنايا البنات بامكانكم ما تضيفوش، تضيفوا زيت اركان او زيت الكوك او زيت اللوز الحلو، يعني اي زيت متواجد عندكم في الدار. ما عندكمش هاد المكونات، يعني هاد الزيوت هادو، عملوا ليا زيت زيتون. بما انني انا عندي هاد زيت يعني فيتامين او، وكذلك عندي الزيوت وحده اخرين. مي هنايا في هاد الوصفه هذه فضلت انا ندير فيتامين او، وكذلك غادي ندير زيت الزيتون. هنا غادي ندير واحد القياس ديال الزيت يعني فيتامين او على هذا الشكل هذا. وغادي نضيف كميه ديال زيت الزيتون. وغير جربوا لي هاد الوصفه هذا البنات، راه اكيد غادي تعجبكم ونتيجته راه مضمونه وناجحه مليون في المية. نضيف القليل ديال زيت الزيتون. عندكم زيت اللوز الحلو راه هو معروف كيزول التجاعيد، يعني اي زيت متواجد عندكم في الدار ديروه. هنا غادي نزيد قطرات من فيتامين او. كتخلطوا مزيان على هذا الشكل هذا. بالنسبه لهنايا اهم حاجه غادي ديروا، وهي غادي تقبطوا بحال هكا في هاد الطويصه هذه او في كاس غادي ديروه، وغادي تغطيوه بشي بلاستيكه سلوفان او شي ميكا، يعني كيف ما كانت غادي تغطيو مزيان هاد الوصفه هكا. هاد الوصفه هذه وغادي تحطوها في البلاكار لمده اسبوع البنات، لمده اسبوع غتخليوها في البلاكار. تقولوا لي علاش؟ لان باش القهوه تطلق المفعول ديالها في هاد الزيوت هادو، ويعني كيزيد داك الزيت يطلع معانا، يعني كتولي القوام ديالها غزال غزال غزال. سيرو يا البنات، تقولوا نشري من الزنقه. حنايا نستعملوا غير في الدار مكونات طبيعيه وموجودين في اي دار. كيف ما شفتوا هذا هو المكونات اللي نحتاجو. دابا غادي نمشيو للطريقه باش نوريها لكم. كيف قلت لكم غادي تعملوا هكا في طويصه او في زلافه او في شي يعني في كويس، وغادي تغطيوه مزيان بالسلوفان او بلاستيك، وغديروه في بلاكار وتخليوه لمده اسبوع او اكثر. القياس نتوما اللي كل ما خليتوه كل ما مزيان. المهم اسبوع او 15 يوم، هذاك هو الجهد ديالو. غادي تخليوه حتى يطلق داكشي مزيان، ومن بعد غادي تقبطوا وغادي تصفيوه. انا هنايا غادي نوريكم باش ما نطولش عليكم، يعني عاد نخليه ولا هذا. غادي نوريكم كيفاش البنات. غادي نجيب
الغسيل ديالي، وغادي نحاول انني نصفي هاد القهوه هادي. هانتوما غادي تشوفوا غادي نحاول انني نصفيها. نجيب هنا الصفاي ديالي وغادي نضيف يعني بشويه بشويه. هو البنات راه كل ما خليتو كل ما راه كيخرج الزيت بزايد. دابا انا هنا غير كنوريكم يعني الطريقه كيفاش، اما انا باقا غادي نرجعو كيف كان وغادي نخليه اسبوع وعاد نبدا نستعملو. صافي انا نزيد بشويه بشويه يعني يعني نصفي مزيان هذا الشيء هذا. شوفوا البنات غادي نجيب الصفاي ديالي لاخر باش يساعدني اكثر واكثر. المهم كل ما صفيتو كل ما مزيان، حيت حنايا بغينا غير السيروم البنات. المهم انا غادي نكتفي غير بهاد شويه هادي باش نوريكم وصافي. المهم كيف ما شفتوا هانتوما حاولوا انكم يعني غادي ديروا كميه اللي كثيره باش تكفيكم هكا مزيان مزيان. انا هنا غير وريتكم البنات. ومن كتزيد تخليوها اسبوع راه كيزيد داك الزيت يطلق مزيان في القهوه، وديك القهوه كتجانس مع داك الزيت وكيعطينا واحد النتيجه اللي زوينه بزاف. الا شفتوا هنايا هانتوما شوفوا القوام ديالو كيفاش ولا لي واحد السيروم اللي رائع البنات. وحاولوا تصفيوه مزيان واخا تقبطوا شي ليبا البنات، ويكون افضل احسن من الصفاي، لان الصفاي ضروري يخرجوا مع شي حبيبات كيف ما شفتوا. اما الا جبتوا شي ليكا ولا شي حاجه يعني اللي ما كتصفيو فيها تكون مزيان، او شي دريره ولا شي حاجه، راه دغيا غتصفى لكم ويخرج لكم غير الماء ديالها. البنات وصفه سهله مكونات بسيطه، اللي غيسولوني فوقاش نديروها غتعملوها كل ليله البنات. كل ليله غادي دهنوا الوجه ديالكم، اليدين ديالكم، الرجلين ديالكم. راه غيجي لكم شي حاجه سميتها التجاعيد، راه كيعطي واحد النضاره للبشره غزاله البنات. راه معروف عليه السيرو ديال القهوه غزال للبشره. التكماش اللي كيكونوا حول الشفايف ديالكم، التكماش اللي كيكون تحت العينين، هاد السيرو هذا غادي تجيو غادي ترحموني عليه. اهم شيء هو تتبعوا المكونات كيف ما هما وديروا الخطوات اللي وريتكم دابا باش تنجح معكم الوصفه. وكيف قلت لكم الا كان عندكم زيت اللوز الحلو وزدتوه في هذه الوصفه غيكون افضل وافضل وافضل، لانه كيزول التجاعيد في مره البنات. المهم بلا ما نطول عليكم، نتمنى هاد لا فيديو نتاع اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وكيف ديما ما تبخلوش عليا باللايكات وتبارطاجيو الفيديو مع خوتكم وحبايبكم باش تعم الفائده. الى اللقاء.